Ça va؟ Ça va، لاباس عليك؟ الحمد لله. On t'entend un peu mal. دايره ال chargeur؟ لا، دابا كتسمعيني مزيان؟ لا حبيبه، ما كنسمعوكش مزيان، الصوت مغلوق، ولا ما دايرة شي حاجة فوق الميكرو باش ما نعرفوش صوتك. لا، دابا كتسمعيني؟ Mieux, mais on va faire un effort حيت بانت لي عندك l'affaire حامضه. اش واقع لك حبيبه؟ Bon, l'histoire اللي غادي نعاود ماشي ديالي، ديال une copine ديالي، يلاه عاودتها لي غير دابا، ما كايناش في المغرب، و vraiment زعما كتعيش le choc ديال الحياة ديالها. نقدر نعطي des détails زعما على الحياة ديالها لا بغيتي، غير ما حيت j'ai pas Non, pas besoin, pas besoin de détails. شنو هي l'idée؟ اش واقع؟ هاد السيدة دابا ça fait à peu près عامين وهي مزوجه بواحد السيد. هي شحال عندها؟ هي زادت 2000. كيف؟ انا زدت 2001. D'accord. علاش كتقول عطيني l'âge؟ علاش كتقولوا لي الزيادة د l'âge؟ شحال l'âge؟ والله الا كنت ما حاسبه l'âge ديالها، انا عارفه عندي 24، donc هي عندها 25 عام دابا وطالعه 26. D'accord. وهذا اللي تزوجات به شحال عنده من عام؟ هذا اللي مزوجه به كبر منها بعامين هكاك ولا 3 سنين. Donc جوج ديال البراش. D'accord. اييه. يعني دابا باقي عليهم هذه تقريبا عامين ولا 3 سنين هي مزوجه به. دابا 5 سنين ما تيعرفوا بعضياتهم، donc عامين هي مزوجه به، وراك عارفه لكم على قبل. الصراحة هي مسكينه ما دارت لا عرس لا والو، يعني vraiment داكشي داز بالزربه. كانت العلاقة ديالهم toxique بزاف. انا الصراحة ما كنتش كنشجعها انها تزوج به، mais السيد قرر فجاة انه غيتزوج بها، جا خطبها في دارهم، مشات كانت معاه، ما داروا لا عرس. يعني حتى شي حاجة. الرحل في الهوندا من الدورة حول، ياك؟ Exactement، اه. و pourquoi علاش دابا هي كتشكى؟ اش ضارها الحال؟ ايوا غير تسناي نقول لك. هاد السيد عاش معاه هاد العامين، قالت لك في الاول كان زعما اللي عنده اللي ما عندوش مهوي فيها وكل شيء. هي كانت باقية كتقرا، هو ديك الساعة كان خدام، mais ماشي شي خدمة شي حاجة زعما vraiment زعما la situation financière ديالو كانت délicate بزاف. يعني من الاول rien ne va، mais مع ذلك هي غامرات. Effectivement، هي كانت كتبغي صراحه، هي كتقول انت ما تخليش انا حياتي بلا هاد. والحب ها هو، والزواج اللي باقي ما قديش عليه لاش؟ والله انا je suis d'accord avec toi، انا je suis d'accord avec toi. المهم زوجات بهذا السيد، هذه تقريبا، المهم انا غير صيفط لي message، باقا ما عرفتش les détails بالضبط ديال شنو طرا. يمكن دابا تقريبا شي 2 سيمانات هكاك، جات بغات تدور القفل للدار، لقاتو بدل القفل. برافو عليه والله. لقاتو مزيانه. بدل فهذاك القفل هو سر للدار. هذا سر اي وحده ما كتحترمش راسها وكتزرب في الزواج. برافو الدراري، سمحي لي، bravo les mecs، merci، حيت الوالدين ملي ما كيربيوناش على la dignité وعلى الكرامة وعلى احترام الذات، نتوما كديروا هاد الدروس للدريات باش كتردونا حنايا ماضيات. شكرا جزيلا الدراري، برافو. كملي. Mais vraiment هاد السيدة زعما تنعرفها منذ سنوات، انا صاحبتي، زعما صاحبتي وجدت عليا بزاف. Elle a vécu une enfance اللي هي صعيبة بزاف، تكرفصات بزاف في حياتها. وبغات تزيد تكمل على الحياة امها، دخلت تزوجت بالبيضاوي. ما عندهاش سند يعني في الحياة وكل شيء. لا، عندها السند، عندها جيبها وقرايتها وسيد ربي اللي كتامن به. انا فاهمه معاك في هذا الشيء، mais انا كنتفق يعني. لا، ودابا هي ما عندهاش السند وما عندها حد، مشات تزوجت بواحد الانسان اللي من ال départ ما لايقش لها. هي على بالها تيبغيها وتتبغيه. ها هو الحب. Encore une fois، شنو هو les actions requises pour avoir un mariage sain؟ متفقه معاك، انا هاد الهضرة كاملة كنت كنقولها، mais bon دابا المشكل اللي عندها هو ان السيد افترى عليها، voire même هي وياه يعني كانوا عندهم des plans الحياة ديالهم وكلشي، يعني عندهم des objectifs، شي حوايج يتوجدوا لهم هي وياه. قالت لي انا ما فهمتش كيفاش واحد كيهضر معايا عادي في التليفون في الصباح، العشية كنمشي للدار كنلقاه مبدل القفل، هز كلشي، داها حوايجها لدارهم. والله vraiment. و vraiment. Good lesson، bravo خويا. دابا هي مسكينه. حبيبه، هاد خيتي هادي كانت dans le déni وكانت كتكذب على راسها من الاول حتى دوك عامين، ça allait mal، وكانت كتكذب على راسها en s'accrochant à des petits moments اللي كانت هي كتبغي تقنع راسها بهم انهم مزيانين. لا راجل ولا مرا كيجي du jour au lendemain كيبدل القفل، d'accord؟ Oui، انا فاهمه معاك، انا عارفه بلي ديما تيكونوا كما كنقولوا des indices، كيكونوا des signes باينين في العلاقة من الاول حتى الاخر، كنبقاو نعطيو راسنا des justifications، des explications، كنكملوا من راسنا. انا فاهمه معاك، غير هي دابا انا ما عرفتش حتى l'histoire ديالها كاملة، شنو تقدر دير مثلا côté زعما كاين procédure زعما pénale وداكشي، ما عرفتش شنو تقدر دير. نصيحتي ليها، الا بقات عندها 0.1% ديال الكرامة غتمشي دير هي هو بدل الساقطه. Bravo, merci pour la leçon, qu'elle prenne ça comme une vraie leçon de vie. غتمشي تطلق راسها. طلاق الشقاق. لا، هو رفع لها الطلاق وكل شيء، يعني هو دابا طالب الطلاق. صافي تسنيه، صافي تسنيه، حيت مع امها وخوالاتها وصحاباتها، صحاباتكم الاخرين الحقيرة تيقول لها oui طلبي بحقوقك في المحكمه. اش غيعطيوها كاع؟ كاين شي فلوس العالم غيبردوا لها على هاد السوسه اللي دار لها؟ دار لها ما كاين لا 10 لا 20 لا 30 لا 40. et d'ailleurs باين عليه مقود، ما عنده والو، حيت كون كان عنده شوية ديال المادة كان هو غادي يمشي ويخلي لها الدار. donc باين عليه سقرام وكاع و salopard، وغتشم منه ها اللي غتشم منه. donc انا بالنسبة ليا، خليني نهضر، ما تدخل معاه لا صراعات لا والو، الصمت اللمت، je signe، وفي الاخر ملي تكتب شكرا على الدرس، تمشي تعالج عند les thérapeutes، d'accord؟ تمشي تعالج عند les thérapeutes، والمرة الجاية تعرف بان الزواج ماشي لعب. من الاول السيد ما لاقش لا كذبت على راسها، OK؟ تخيلي غيبدا يقول لها قدام القاضي ولا القاضيه: ما بغيتهاش اسيدي، ما بغيتهاش، خانزه اسيدي، عندها مشكل. يقول عليها خانزه قدام القاضي، يقول لهم كنشك فيها وشفت شي حوايج ما عجبونيش، يقول لهم سحاره، داكشي علاش هزيت حوايجي ومشيت. حي مرمطها، عرفتي، غيجفف بها الارض. وعاد هي بانيه الدريه ملي بقات كاذبة على راسها حتى تبدلات الساقطه، وهي tellement dans le déni que elle n'a pas vu le coup venir. donc بانت لي ما عندهاش جهد، ما كاينه قفوزيه، ما كاينه حروريه، ما غتعرف تدافع على راسها. اصلا ما عندك الحق تدافع على راسك، وما كنظنش عندها فلوس المحامين، حيت يلاه عندها 26 عام ولا عندها 25 عام. je ne pense pas que ما عندها لا الفواد ديال هادشي ديال المحاكم، ما عندها الفلوس ديال الجابد المحاكم. انا بالنسبة ليا شوية الكرومه، الا بغات تقدر تنعس واحد الساعة في الليله، دير وكالة لمها ولا لشي حد وهما يمشيو يسنيو انا بلاصتها. ما بغيت اتات، ما بغيت والو. هذاك فلوس، هذاك الفلوس اللي ضيعت معاه، الا كانت حطات شي فلوس سميتهم فلوس، هذاك investissement ديال الدرس، d'accord؟ حيت الدروس الصحيحة اللي كتخلي بنادم يوقف ويولي عنده شخصية كيتقاموا غاليين بزاف. انا هادشي اللي بان ليا. عافاكم كتبوا الراي ديالكم وغادي نقرا بعض الاراء. وانا هادشي علاش بغيت نسولك، قلت donc زعما الانسانة عندك expérience، وكاينين بنات حتى هما اخرين يمكن عاشوا نفس الحاجه، شنو تقدر دير مثلا في هاد la situation هي فيها؟ انا جاوبتك حبيبه. Voilà، merci. شي حاجة اخرى من غير البنات، شي حاجة اخرى من غير هادي، شي حاجة اخرى من غير هادي تابع هاد الدل والضرر، عرفتي؟ je ne la conseille pas du tout de continuer في شي conflit معاه، حيت هذا ما غتقدش عليه. C'est toxique، on se retire ملي كنتحطوا في situation بحال هادي، انا متفقه معاك. Alors, si vous êtes d'accord, écrivez oui, on est d'accord. Si vous n'êtes pas d'accord, écrivez l'idée que vous avez. On va rester un peu شوية نقرا. قولي لها قالت لك اختك معايا، والله ما تزيدي تضيعي ربع énergie في un conflit pareil اللي خاسرة من ال départ. Déjà خاسرة هي قبل ما تزوج بيا خاسره. كنا كنتقولبو، كنا كنكذبوا على راسنا. انا اللي كنقول لك هضره صاحبك، انا ما درتش هادشي، تا انا عشت une histoire où j'étais dans le déni، ما بغيتش ندخل راسي داك الواقع. وقد ما كتدخليش راسك في الواقع، قد ما le choc كيجي encore plus dur. وهادشي اللي واقع لهاد البنت، باقا مشوكيه، جات لقات الساروت مبدل. لا حبيبه، كانت عارفه غيتبدل، وكانوا des red flags وشمات وما بغاتش تيق. هذه هي الحقيقه. لا صراحة هذه نصيحة للبنات، زعما انا نقولها لكم، انا زعما شفت le vécu ديال الانسان اللي عزيزه عليا بزاف وتصدمت مني حتى عشت شي حاجة بحال هذه. نصيحة للبنات، ماشي كاع les histoires d'amour كان ما كنموهوش بالزربه، عطيو لراسكم الوقت. حبيبه، تعلموا بعدا تحبوا راسكم قبل ما تخيلي انك كتحبي شي حد. صح، كيما ديما كتقولي، ملي كتكون واحد الانسان déjà خارجه من واحد الوسط اللي هو صعيب، t'as besoin du temps باش تعرفي راسك انت شنو باغية تافونسي في حياتك، عاد ديك الساعة كتقدر انك تدخلي في شي حاجة اللي هي sérieuse بحال الزواج. Voilà. الله يسهل عليها، bon courage à elle، merci beaucoup pour le partage. J'espère انها ما تدخلش في une guerre، لان la guerre عمرها ما كتخرج. شوف هذيك la guerre غيطلع لها يطلع لها الكورتيزول وال tension، يا ما سخفوا في المحاكم ويا ما طرطق لهم السكر في المحاكم، يا ما خرجت من المحكمة بالسكر. J'en connais beaucoup، d'accord؟ حافظوا على ديك الصحة اللي fragile. Déjà حنا كنخرجوا من دار والدينا صحتنا fragile، حيت النفسية مدكدكه، وتمشيو تكملوا le processus. نعاود نقول لك، البنات عندهم 28 ans هكا ب les cancers، صافي ولا le corps il s'autodétruit rapidement، حيت من جاي من واحد العائلة toxique والمدرسة toxique، l'environnement toxique، الراجل toxique. ولا لا، le corps كيقول لك اختي هاد الخرابه راه بزاف عليا، انا سيري تشاو. كتخرج لك شي cellule كتعوج في شي قنت. ملي تخرجوا من عند والديكم ولا تكونوا عايشين طفولة childhood toxique، سيروا تعالجوا. فوتوا عليكم العلاقات والرجال. الراجل ما غيداويكش، الجواج ما غيداويكش. كتبداي بالجواج وانتي au moins ضربه واحد 50% العلاج. يلا bye bye. انا merci. Bye. انا ما تقدش عليه، هذا اللي عرف يغيز شغلو وداك شوية هي مرفوعة حتى جات تدور الساق، تدخل معاه في شي حاجة غتطرطق لها شي عرق في راسها ولا شي حاجة، ومن بعد يجيو يبكيو. عاد الدريات ما تعصبوش، قلناها لكم هادي عامين، مني شي ناس حتى هما كنمشيو للسبيطار صافي طرطقوا لهم جوج عروقه في راسهم، صافي ما بقات حتى شي حاجة كتخمم. سبقناكم في العادات، قلنا لكم الدريات راه هذيك الجهة راه ما لاعباش، راه ça risque de دابا المشكل تجيك crise cardiaque وتموتي، سيري تقاودي bye bye تهنيتي، oui bravo. انا عندي الغرض هو تبقاي pendant longtemps النص كله طيح، كتمشي ديري بال kiné وهادو ما كيتسرحوش، وهادي كتبقى شوية دايرة في حالها كتعقدك، كتقول لك ملي فيلم تهضر مع شي حد يبقى يشوفك في ديك العين وتزيدي تازمي encore plus، يعايرك بها الراجل اللي اصلا انت بقيتي كتدخلي كتجابدي انت وياه، هو عصبك حتى طاح عليك النص وبدا يقول لك سيري شوفي ديك العين كديري لها وليتي كي سلوكي هربان. بدا يشد فيك هو وامو، خصو تقول لك هذيك العين مازال بغات تبرا، ما بغاتش تبرا، نتوما عندكم ماشي في العائلة، يلا زيدي كملي خراء فوق خراء. علاش؟ علاش؟ حيت النهار الاول انت حطيتي راسك على الاخر. Eh oui نقول لكم البنات، عندكم البنات حتى حاجة حتى تكويتي في صحتك صافي تكولاي في شي قند، عادي تقولي لهم البنات ها نتوما البكا والعذاب مع الراجل اش دار ليا. قلنا لكم شحال هادي نوضوا تقعدوا لي مجوجه بشي قواد كيتكتك لها في العصب ديالها، سوسي الزمر خويا انت الا مغربي وعندك مرتك كتعصبك طلق ما، كون راجل وسير طلق باش ما كيقول لك انا ما كنجيش من الرجال. حتى انت خويا مجوج شي وحده toxique بحال دوك اللي كندير لكم عليهم الدراسات، حتى انت سير طلق. Sauf ta peau كاينين الرجال اللي كلاو العصا وكلاو الجن، قال سكات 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 سكات، لا في الاول تضربوا. انا هادشي شفتو قدام عيني، الراجل كي فهمتي ديك التصاره ديال وكتشوطو، ولكن هو كي صافي صافي ريحي ريحي ريحي، يعطيك غدل يعطيك غدل، صافي صافي غنضربك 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 وما تضربينيش غنضربك. وإذا ما حد فيها درويش ما كيضربش العيالات. لا خويا الا المراة بدات كتهيب عليك وكتسالك ياك ياك انا قلتها لك هذيك المرة، انا قلتها لك واش هادشي دابا راه وكتقلبها شوية ضحك وما كيعرفش واش كتضحك معاه، واش كتوعتو بصح واش ما كتوعتوش بصح. حتى انت خويا راه خاصك تطلق تمشي للمحكمة باش ما تفك، حيت غتولي تجندخ قدام ولادك، ومن بعد غتجي امك غتخليها في الباب ما غتدخلهاش، تقدر تجمعك حتى امك. كاين اللي جمعاتو هي هو وامو جندخاتهم وزيداتهم على الباب، حتى نتوما اللي كديروا هادشي. ايوي كتعرف هاد النوع كتكون قبيحة وداصره، كتكون هي déjà مهكاك. واش عمركم شفتوا هاد المناظر ديال جره القميجه وديك التصرفيقه كتخمجها ليه شوية، ولكن ما كتعرفش كتضحك معاه ما كتضحكش معاه، فهمتي؟ هو كيبقى حمار، كاين لا لا موكلاه لا حبيبي ما عندكش، ما كيكونوا بركة راه والله العظيم كيكونوا بزاف ما عندهمش الشخصية، وكاين داك النوع اللي كيبغي العصا، فهمتي؟ كتعجبو كتلذذ فيها، لا ريح ريح ريح. ناري العار، قراو هاد السيدة اش قالت. اختي غنبيني لكم هاد ال message، انا اليوم ما يمكنش، وقلت لكم اليوم ما بغيتش نتقلق. اثنين دايرة اليوغا مع 5:30 ديال الصباح. مايا tu as déjà pensé à proposer. Des consultations privées payantes avec une durée précise. Certaines préfèrent la confidentialité plutôt que le live. Merci beaucoup. تقدروا تجاوبوها s'il vous plaît؟ عافاكم، انا عزيزه عليكم ياك؟ دابا نتوما كتعانيو معايا كل نهار وعارفيني ان اكثر من عامين وانا كندير les séances d'écoute privées، جلسات استماع، ياك؟ 2 ans après درت l'application، عاود قبيلة حيدتها، عاود درت لها التجديد. يعني tu ne regardes même pas mes stories, tu ne vois même pas ce que je fais tous les jours. دابا انت مرة مرة كطلعي، d'accord؟ Patreon, Discord, groupe fermé, les séances d'écoute en privé, l'école privée. Saumon.